السلام عليكم، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بناء على طلب الكثير من حضراتكم بان هناك في تحديث في نسخة الفيديو سكرايب اللي هي النسخة الاونلاين، فقررنا نعمل فيديو جديد بطريقة تثبيت النسخة الاونلاين وفق اخر تحديث لعام 2026. الفيديو ده معمول بتاريخ 3/1/2026. وفي البداية طبعا انا بشكر حضراتكم ان احنا وصلنا ل1000 مشترك على القناة، وده بفضل ربنا ثم بفضل حضراتكم، ولكن ما زلنا لم نصل إلى 4000 ساعة. فياريت نحاول نشير الفيديوهات لكل أصحابنا، وأي حد عايز يتعلم يعمل فيديوهات السبورة البيضاء ازاي ويشتغل عليها. وياريت ما تنساش الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، علشان بإذن الله بجهز لحضراتكم فيديوهات عن ازاي بنستخدم الذكاء الاصطناعي في عمل فيديوهات السبورة البيضاء. ويلا بينا علشان ما اطولش على حضراتكم اكتر من كده، تعالوا ندخل في التفاصيل. وعايزك تركز في كل كلمة بتتقال علشان نمشي على نفس الخطوات بالظبط. اول حاجة هنضغط على الرابط اللي ظاهر امام حضراتكم ده، وطبعا الرابط ده هتلاقيه موجود في الوصف اسفل الفيديو علشان نبدأ ننزل النسخة الاونلاين. بمجرد ما انت بتضغط على الرابط ده هتلاقي هيحولك للصفحة اللي عليها النسخة، وهتلاقي الصفحة بالشكل ده. طبعا هتبدأ تضغط على تنزيل، وهتقول له التنزيل على اي حال، وهتنتظر هيبدأ يحمل معاك في الداونلود. طبعا هياخد معاك وقت طبعا حسب سرعة الانترنت عندك وحسب امكانيات الجهاز بتاعك، فاحنا هننتظر لحد ما يحمل معانا النسخة. انا بادئ معاك من البداية علشان تعرف التفاصيل كلها بالظبط، ولو في اي مشكلة عندك تعرف تحلها ازاي. طبعا بمجرد ما حمل معاك بتظهر لك رسالة زي دي، بنبدأ نروح عندك في الداونلود هتلاقي البرنامج موجود. تعالوا كده نروح للداونلود، تضغط على ماي كمبيوتر في الداونلود، هتلاقي عندك اهو الفيديو نازل طبعا بالضغط بتاعه. بتبدأ تاخده نسخة، تحدده كده ونسخة كات، وتطلع على سطح المكتب وتحط النسخة، او ممكن تحطها في اي بارتيشن عندك على الجهاز بتاعك، مفيش مشكلة عادي خالص. هنبدأ هنا طبعا نحطها على سطح المكتب ونشتغل عليها عشان نوضح لحضراتكم خطوة بخطوة. اول حاجة هنضغط هنا رايت كليك واضغط على اكستراكت هير عشان افك الضغط ده، واقول له يس تو اول. طبعا تم فك الضغط واصبح عندك فولدر بالشكل ده كده اهو مكتوب عليه سيت اب. تمام كده، افتح الفولدر ده هتلاقي عندك 3 ايقونات بالمنظر ده. هضغط على اللي هي الفولدر اللي في النص او الايقونه اللي في النص اللي هي فيديو سكرايب برو فول اكتيفيت، اضغط عليها دبل كليك وانتظر. هضغط على اوكي موافق، اوكي موافق موافق وانتظر. اضغط على نيكست. بعد كده هنعلم على اي اكسبت ذا اجريمنت واقول له نيكست. بعد كده نيكست مرة تانية واضغط على انستول، وانتظر طبعا لحد ما بيتم تثبيت البرنامج عندك على الجهاز بتاعك. انا محتاجك بس انك انت تمشي على الخطوات دي بالتفصيل زي ما هي ظاهرة امامك على الشاشة. هتلاقي البرنامج نزل معاك وتثبت معاك بكل سهولة ومفيش اي مشكلة فيه. اهو بدأ خلاص يثبت البرنامج. ممكن يفتح معاك صفحة زي دي ملهاش اي مشكلة، ابدأ اقفلها عادي خالص ونرجع للصفحة دي. طبعا ممكن الصفحة دي تاخد معاك وقت، نسيبها عادي خالص لحد ما تظهر لك رسالة فينيش. ما ضغطش على كنسل ولا اي حاجة، سيبها كده هتاخد معاك دقيقة او دقيقتين وبعد كده يظهر لك رسالة فينيش. لو احنا رحنا على سطح المكتب في التوقيت ده هنلاقي الشورت كات بتاعت البرنامج موجودة على سطح المكتب عندك، هتلاقيها اهي اهي. ده الشورت كات بتاعت البرنامج، معنى كده ان البرنامج اتسطب معاك ونزل على الجهاز. ممكن انت تنتظر لحد ما الرساله اهو ظهرت لك الفينيش، نضغط عليها فينيش. كده اصبح البرنامج موجود عندك على الجهاز، وده الشورت كات عندك موجود على سطح المكتب. طيب طبعا الخطوات اللي فاتت دي خطوات سهله جدا، وهي عباره عن انك انت نزلت البرنامج وستبته عندك على الجهاز، ودي احنا بنعملها مره واحده. بداية من الخطوات اللي جاية هنعيد التفعيل ده كل اسبوع او 7 ايام علشان نظل محتفظين
بالنسخة الاونلاين بنفس مميزات النسخة لو انت هتشتريها من الموقع الرسمي للفيديو سكرايب. فبداية من الخطوة اللي جاية هنكرر الخطوات دي بشكل ايه اسبوعي وبشكل متكرر، فعايزك تركز اكتر عشان اي خطوة ممكن تضرب النسخة عندك على الجهاز. دي حاجة. والحاجة التانية طبعا موجود عندنا على القناة نسختين لبرنامج الفيديو سكرايب، النسخة الاوفلاين والنسخة الاونلاين. طبعا ما ينفعش النسختين نستبهم على نفس الجهاز او نثبتهم على نفس الجهاز، واحدة فيهم هتضرب التانية. فانت حدد من البداية هتشتغل بالنسخة الاونلاين ولا هتشتغل بالنسخة الاوفلاين. وطبعا احنا كنا شرحنا قبل كده مميزات كل نسخة فيهم، ولكن طبعا انا برشح لك انك انت تشتغل على النسخة الاونلاين، لان طبعا بيكون فيها كل المميزات وفيها المكتبة اللي فيها كل الصور، وتقدر تعمل فيها ايه حاجات كتير في الفيديو بتاعك اللي انت عايز تعمله بالنسبة للمشروع الخاص بيك. طيب نبدأ ازاي بقى ان احنا اعمل اكونت على الفيديو سكرايب؟ ركز بقى معايا. هبدأ هضغط على البرنامج، دبل كليك. ممكن تلاقيه طبعا تقيل شوية في التحميل، ولكن اسيب كده لحد ما يحمل البرنامج بكل سهولة. وطبعا الوقت ده بيختلف من جهاز للتاني حسب سرعة وامكانيات الجهاز عندك. وهنبدأ نضغط على كرييت نيو اكونت. هيفتح معاك صفحة بالمنظر ده. هتبدأ زي ما احنا قلنا هنا، هتكتب اي اسم عندك باي حروف عادي جدا، وليكن مثلا 3 حروف واللاست نيم مثلا كده. طب بالنسبة للايميل ادرس هنجيبه ازاي؟ زي ما احنا قلنا على صفحة جوجل، وابدأ اكتب تمب ميل ونضغط على اول اختيار. هتظهر لك الصفحة بالمنظر ده، وسيبه لحد ما يحمل معاك ايميل. اداك ايميل زي ده. خد بالك من حاجة هنا بقى، الايميل ده انا كنت مستخدمه قبل كده من يومين، فطبعا لما طلبت ايميل جديد اداني نفس الايميل، وانت محتاج تغيره. هتعمل ايه؟ قدامك هنا لو بصيت تحت في عندك 4 اختيارات، اما تنسخ الايميل، او بتعمل ريفرش للصفحة، او بتغير تشينج، او بتعمل ديليت. فاحنا هنضغط على كلمة تشينج وهيبدأ يغير لك الايميل ده. بص كده هيجيب لك ايميل تاني مختلف نهائي. هنسيبه لحد ما يحمل. طبعا هنا ايه اداك برضو نفس الايميل. اقول له طب ريفرش، اداني نفس الايميل، دي حاجة كويسة. طب نضغط على ديليت واسيبه لحد ما يحمل معايا. هنا بدأ يجيب لي بقى ايميل مختلف خالص عن الايميل اللي كان قبل كده. هبدأ هضغط هنا واخد نسخة من الايميل ده، ونرجع للصفحة بتاعة التسجيل مرة تانية، وابدأ اعمل هنا ايه بيست الايميل ده. طب الباسورد بنختاره ازاي؟ زي ما احنا قلنا بناخد اول جزء في الايميل لحد علامة الات، واخدها كوبي ونرجع نحطها في الباسورد. وناخد بالنا طبعا ممكن اضغط هنا شو باسورد، ونخلي بس اول حرف فيها ايه كابيتال. هضغط شيفت وحرف الار هيتحول لكابيتال معاك. كده احنا راعينا كل الشروط اللي هو محتاجها في الباسورد، ان يكون فيها حروف كابيتال وسمول وارقام بالاضافة الى رموز. عشان نريح نفسنا خدناهم من فين؟ خدنا اول جزء في الايميل لحد علامة الات، وبعد كده حولنا اول حرف ايه كابيتال. تمام كده. وطبعا يفضل ارجع اخد الايميل نسخة تانية واحتفظ بيه عندك على صفحة وورد مثلا، وتكتب الايميل كده وترجع الباسورد عشان ربما يطلبهم منك وانت بتسجل دخول بعد كده، فانت تبقى ايه محتفظ بيهم لمدة ال7 ايام. بعد كده بقول له create free او your free account. طبعا هنا الرسالة اللي ظهرت لك باللون الاحمر هنا احنا في حاجة احنا نسينا نعملها، اللي هي ايه لازم اقول له I agree. تمام كده. وبعد كده yes، اعلم هنا على العلامتين دول واقول له ايه create. طبعا هنا بيقول لك ان هو ايه بعت ايميل عشان للتأكيد على الايميل بتاعك. فاحنا هنكونوا طبعا ما زلنا فاتحين الصفحة بتاعة التمب ميل. هتنزل تحت هتلاقي في رسالة جات لك من الفيديو سكرايب، نضغط عليها ونبدأ نضغط على رابط التفعيل ده. احيانا في بعض الحالات ما بيطلبش منك انك انت تضغط على رابط التفعيل الموجود في الرسالة دي، ولكن بيطلب منك انك انت تكتب الرقم او الكود ده. فانت هتروح واخد الكود ده نسخة كوبي، وتخلي بالك عشان في نقطة بعد رقم 3 هنا لو انت خدتها وجيت حملتها هناك عملت لها بيست هناك هيقول لك في مشكلة. فانت لا اما تكتبها كتابة 544 583 او تاخدها كوبي بيست. فهنا طبعا طلب مني ان احنا نضغط على ايه على رابط التفعيل ده. هنضغط عليه كده. تم تأكيد الايميل ايه الايميل بتاعنا. خلاص كده احنا هنقفل دي بقى مش محتاجينها.
نرجع بقى لسطح المكتب مرة تانية واضغط على ايقونة البرنامج وانتظر لحد ما يفتح معاك. طبعا هنا طالب منك انت ايه؟ تسجيل اللي هو اليوزر نيم والباسورد. هنضغط هنا بقى المرة دي على لوج ان. نرجع بقى لصفحة الوورد اللي احنا كنا خدنا عليها الايميل بتاعنا، واختار نسخة كوبي، وبعد كده ارجع للباسورد مرة تانية واخدها نسخة كوبي واحطها في المكان ده واقول له ساين ان. طبعا هنا لما تظهر لك رسالة زي دي اضغط على اوبن فيديو سكرايب عادي خالص وانتظر. فتح معاك البرنامج اهو بالصفحة المعتادة بتاعته. طبعا هنا لو انت هتنشئ مشروع جديد هتضغط على كرييت نيو سكرايب، او لو انت عندك مشروع قبل كده كنت شغال عليه وعايز ترجع تكمل هتقول له اوبن سكرايب وتبدأ تختار المشروع عندك اللي هو موجود عندك على الجهاز وتكمل باقي شغلك عليه. طبعا لو احنا هنا هننشئ مشروع جديد زي ما احنا قلنا هنختار حجم الفيديو بتاعنا واقول له كرييت بروجكت، هيفتح لك الصفحة بنفس مميزات النسخة المدفوعة. دي كده كل التحديثات الموجودة على النسخة الاونلاين وما فيهاش اختلافات كتير، بس هي الايه الاختلاف في جزئية انك انت ازاي تفعلها وازاي تدخل البيانات، لان احيانا لاحظت في بعض الاجهزة بيجي لك رسالة على جوجل ويقول لك انك انت تعمل تسجيل دخول بالاكونت بتاع جوجل. فلو انت سجلت هنا بالاكونت بتاع جوجل كده انت هتاخد ال7 ايام ومش هينفع تجدد بعدهم مرة تانية، لانك انت خدت كده اللي هو ال7 ايام الخاصين بالنسخة المجانية، وبعد كده لازم تشتري النسخة الاساسية. اما لو انت كملت خطوات التسجيل عن طريق التمب ميل بعد ما تخلص ال7 ايام هترجع تكررهم مرة تانية هيفتح لك وهكذا. شكرا وبالتوفيق، وبإذن الله انتظرونا في الفيديو القادم ازاي هنعمل فيديو سكرايب باستخدام الذكاء الاصطناعي. وفي النهاية إذا عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.